جيرو كي غيلانا يثير مرتاد السي فريد وشطيني انا نبدا انت مسمونين زيت مات الحاج بالسي فريد. مرحبا يسكا. مرحبا يسمح الخير ودي والحما فاطمه ارونتيني ختان ميرث اثبادوت انت مازيغت ادخنت سن نظري خنت كان ثام زواروت زيت بادو ثينتينا مورين نشانين إثم سمونين غد نشانين الدورة مقران إثم زيت الجماعة ما غيش نسيول. نعم هذا يعني الواجب نغاموين تينين خصان أنا مصاوات دي مصدر نجوتي مخرسة قلتي لا صراحة بغيتي قلت هذو المجاكين غيسول سي عبد الله العتوب إيان أنا بدات قال المديرية أن الشؤون القروية قال الوزارة السياسة سنجاج سي عبد الله العتوب. مرحبا يسكيتي قلت أيضا ذات ما غنسفال أول نغدا غيسول موسيقى روبورتاجات غناكز إيش تزكت مخرس يظن يزدين واشان جماعة ميدن ميدا واشان سن الوقت كيتواقع حد يعاري عن موتيغ روبورتاجات محمد جاري. الزاوية نحنصار غرثمية ذي مدار يدور وسيف ملول السيس كلاني ذا سومثا أيلانت ميزار إمزدغن ثنيجية ذا في ميزار يدور غاسي غرمان إذا سنقر يفاسندغي وما ينيلان غلاج ماسن عارية دورتيني غاسي ويث بوعاري أما ثاديك سن والنور يغزع القمران الزعنت الخضية بوعاري سوحديتو يعني عاري الزيت يزوري إذا هذا ما إذا السثور انطرب غيزي المخزان لا غيشال حلي رغيت السكان غيش السابنات مساجينات أكثرية يرزاد غي تايزر يا مازير يسري كلشي إخوة سميسر بروسيوات ما رغاب ثلاثة لا قيمة انتاج ورتي ضروت يعني وردان الشارع ياود يعني ريسنا السير تيرشخدنو يزين تساعد الناس جدا بدينا سنحرصنا سن غير يدانو دوار غير يتخلن جو دوار لان وين دمتيك سبعان يجران 8 زيدينا صدغي الرزان مدن تسنو اللي تسناسنو اللي تسناسني ميزار تسناسني خربيشن الا غورين تمازيتي كديس الوالد الله يرحمه 70 عام كغديس 41 عام 100 سنة 110 111 يديسك عام 61 ايدي دان على من السكان ان انا سكان يدوس الملكيانس غير دي ونطلب لله تعالى نرى الرقابه نرى الجنايه دي تدوس يضرب لنا يترغفت والناي توحددن الله يعاون ونوري توحددن ادي خو ورخوين كلشي سكان انت ميات حمنت وانا غاتش من المحميه احدا يشور مزوري يفوس يغرمان تميزار ادعاري الثين ثيرا ين تميزار يدور يغرماناد ثيس سوري عديل لو ذي بطوين يريم كوسا لو النامي ثمغي ثيدا يتمازرت نسوري نيه تيبي لاني يغرمان داني مدن لاني ميزار داني مدن الوقت الضيق خمدن الوقت اللي خيا 38 نتخامد غير فغني 160 نتخامد الغاب تخاغي إلا نجبقنا التحديد بعدا أولا أرنطلب زيديون أدغيش المخزن الرخصة أتيبي تايدا كل ما غورت لاش أنت إذا جيرنس أتيبي باش هذا زدي فوق غير نتفلاح. نكني بارك الله فيك القيمة جات البادية جات تجير تدع داك تبين تلك قنطرات نتسقى وقرص 4000 ريال 5000 ريال. يغال نغسنا نقول لك قنطرات إلا غور غير معدن استازولت وخودن. ورجين ديت نوميز او الذي بعث ما خور نتفرد 10 ور نتفرد 5 ور نتفرد 4 اذا كوبات سيدي ذات تيلين تسمى زير نغير نتقول لك قنطرات راك انت رزال الحديد نسنسيغال نقدر بعاي من كل شيء. مروفين امزدغاد المشاريع سغاكيني دي سودي تحرات دانا ضودونا جيتس مشان ميديان او نجم شردو جدلي يدا اذا يتوسع سبحان مدريد يمون الجيره غير مدن الناغ ذيك تنرد وحل ينتر ولو مي ولا مساكين ولو مي عايش ولو مي سيرزن تطرح على السيور ذات هذه صغير بوقعه ولو ما يشتي صغا ودا يدوس مني من لا نضرب هذا غادي يوفر بوقعه وما زال يدخل الماتريال دغيا السيرزق غير يعني قديما اما وجديد نوضتني التفاد اي تلقات مشغول شدان ديدون سيجرا هذا غور شافي نتاعو جديد ندنا خلو نتا 5 شهور دغرا تزنز ديجرا قد تزنز دي شيران انا اذا نغور دغيا تتري يدونا بعد على الاقل هذا المشاريع أصل اختياري في المحمية وعدنا نقص المشاريع المنح الصغرى ثم المنح الكبرى ورياض نحصل لا غير في الصغرى ولا غير في الكبرى. كوني كمنتخبين دازشتو بأن المشكلة شاسي تدوي توسع ما بين الغابت ما بين السكان أي دا نسير دا سنين تروي الغابت من أجل باش المواطنين يتخاتي كتقيم الغابت لأنه ما يدا سدان من أجل أن التحديد هنا غيلان أدغفس يعني أدغفس حافظ
ادو تدون ارتزايدنا اركش من سكنات نمدن لان مدني تقول ما يدس الدان حق الانتفاع الغابتي لا نيتنا عيشنا ماس الغابت ولو ما يدس الدان نظني ثيت السكسيون امزدغن ثمية عاري ورتبضي الشيشنان دو الناس تيسكسيو ابو عاريه وذن تزيثني جنس ثم تضرتم سسنيا زيدت الحاج اخفر حضان نساء وخيلهم خجفين يراسن اخفو حدا انا عاري تميزان نديو سنه المسنس اسواسن 1953 يتنهني لان ذات الحاج قياده ما خذ سنتو يكسن تميزان سنه باش نتكلموا على عمليه تحديث منطقه سامقه فواحد التحديد اللي تم بين 1953 يعني اول تحديد تم واخر تحديد دار 1973. فهاد الاشخاص اللي عندهم املاك ديالهم وعندهم رسوم عقاريه ديالهم اثناء مرور لجنه التحديد او اثناء فتره الاشهار، انا كنتسائل علاش ما حطوش التعرضات ديالهم. حطوا تعرض وما تقبلش. لا التعرض الا كان كيتحط يا اما في اثناء مرور اللجنه او لا كيكون في الملف ديال التحديد. انا مرافقه اللجنه استاذ. لا انا اللي متيقن منه ان وثائق التحديد الاداري ديال الغابه ديال الدوله كتكون مجموعه من الاشياء منهم محضر التحديد. فذاك محضر التحديد على حسب القانون فاي تعرض كيتسجل، وفاش كيتسجل يا اما كيتحل ذاك النهار او لا كيحلوا القضاء الا كان فيه مشكل. نكون مدنا غير العلاقات نيزغل لا يسنت مشاور كل المشاريع نراني الموافقه نسن عفان انخل في يونس فيلو 100 عام 150 عام ديدو بنادم تبي 5 مينوت انت لا يسيو اين نربح الفوري لوقتنا، ولكن نكوني غرغ الاهداف غاينا شجرنا تحتفظ في التربه مع العلم ان المنطقه نتاميه تسنيون النوع التهريه انظار الذي سيكات انظار يسافن عدان ديكس لا تخلق المشاكل الحملات خلق المشاكل البراج نبي الولدان لا يلان داوني سفنا دو حدا اريتويان اعاري يسقاسن نيزرين ما خلي يرتواوث اج حسابي وساده دا الحساب غير غيوض اج حسابني مزداغ يسقاسن نيدانا. هذا سود عاد غدات المغنوشة أول إن بجونا غدقة والساد التي مسا ثاني ميرتي شياز جيمز داغ ديقار رانا دامون قل البرنامج ولي الوقت البرنامج وريدي هذا غيسامح أنا رسمه بريد يكون إمز داغ كذامون رسنتيني بس نسول أن يجوا يراو يظن يزدين نيت أراضي الجموع هذا انت أديك سنوشاوالي شيان زيت مناضين يظن هذيك عيد السي عبد الله العتوب الأراضي ين ثين أراضي الجموع ولكن تحديد الغابوي داسني ميدان. هذا من القضيه التحديد الغابوي الاداره سنتات معروفه توسن المندوبيه الساميه لمياه الغابات ومحاربه التصحر يغي يتعلق الامر الاراضي الجماعيه اللي غيت لها الغابه اتنكني ارنتسكيويس الاداريات ارنتسوكي الحلول يغي حتى يقتضى الحال حتى القضاء نتبع المسطره ديال التحفيظ الاراضيات. يسكري غاد نغيات القضيه يا دنين لان الناس يسبعتوا اللي دان هذا نغيات القضيه الكرامه للمواطن ولا دي حق وتحتاج المزايدات ولا والين لان الوصايه على حسب اللي نطبق اللي تحدد القانون اتي الكرامه نيت ان تستهدف غنخدمتنا المسائل اللي كلهم نسكر. نعم السي عبد الله وشطين نصرحاب ديالو واش قلنا غدا السي فريد وشطين وين ميتصل يعني اراضي الجموع نسن المشكل الا ندغي يعني ميتين مكنيوني كفاعلين جمعويين تنميرت وحما فاطمه تيزوري خديني خمس تمازيغ الجماعات تيون ثمو كريس طام قرانت لحقاش الخير يسقوا سنايا المشكل اللي تزيد في المشكله اللي نيوض غير يوثنتيزي نيموري غي نفوس اتيفوكا ارتيني خمس تموكريس نختام زوارو تمونان يتسمي النازرين الروبورتاج ثلاث موكريس ديال القانون الظاهر 1919 نذي تعيان غير الاستعمار غطام حارصه يتخسعتنا مغرب كان لا ينزغ المستعمر هو ديك التمازير تيميدن خص هذا السي شاو بريد الناس يطامس تمازير هذا الظاهر 1900 دي خدامين يخمح الظاهر 1919 وريسيو بعد وريسيسن سما كان تمازير الجماعات ولي تعريف اراضي الجموع الا تعريف مثلا اراضي الجيش في ميزار الجيش الا التعريف السد واني اراضي الجموع يفستغيفس هذا مني حاجه يظنين النواب نذا التيارين غدنا ذا سنيو الدونين تمازير الجماعات
وريسيور مثلا الطريقه الناس توياقن الناس تعيان ورغيف تيسيول يداد الدليل داد المناظره 1995 يدود الدليل 2008 نتسفغ الوزاره الداخليه هي تنشروض ونشروض لنا ولا باقا غير خد عيد قراولات الثاني خاتلو بالنسبه لمجلس الوصايه كان في مزيره الجماعه ما الثاني ثاني بدلنا ذي سلانين بعدا كل نسن وين تماوست نتغاوسي وين نجاج وزاره الداخليه لا انتفى الوزير الداخليه غدو لنا يتمثل لا انتفى الوزير الفلاح غدو لنا يتمثل لا انتفى مدير الشؤون الاداريه غدو الشؤون الاداريه ذا المدير الشؤون السياسيه وزاره الداخليه تيم بدنا اللي تختار الوزير الداخليه ما الثاني ثاني بدنا السن اللي تختار اورتيوسن يدار الدليل اللي ثاني مثلا ثاني النواب ديال وني النواب هذا نقدر يختار الوزير الداخليه وردينا كاين ثمرات شاط مرات يضرين دانت كاين ثمرات الوزير الداخليه مشغول خلال غيشان النزاع ان ياخذ وزاره الداخليه زيخفنس مثلا الجامعات ويختها مازيرت هاتي جامعه بلديه غد قرويه وزاره الداخليه ميطفار مش دان كونين نسير المشكله مجلس الوصايه النظريه نمدنا الى الولايه الداخليه ما مدنت كاين ثمرات يدير الجامعات السلاليه ما الجامعات المحليه غير وري لي الحياد يدخل كونين النورز ساعتنا اتري وزاره العدل وتتمثل لاخاطش وزاره العدل انت يبطوني يرميدن واني ما اللي يرتمثل لاخاطش الاستعمار ساعتنا كيسن بان وزاره العدل الذي الاسلام ديال الاسلام انت ورغلس الغرض ديال الشجن وزاره العدل هي ديال زرفان الاستعمار سول الغرض غير لاكسن يودون اللي خاديني الحاجه يظنين مجلس الوصايه اللي تحاسب مس ثيث المحكمه زي الدرجه الثانيه بمعنى الاستئناف هي الاستئناف وردت الابتدائيه تتلقى النواب مش غير غيوث القضيه مجلس الوصايه لم يتني غير قابل للطعن مشي نشر القرار ورغور من اللي امور اتدود غير المحكمه حمد الدعوذ في السناد قرارات مجلس الوصايه لم تني لا تستوفرا بمعنى السريه او يون ريس خصها تيزر يون النادي يتخدم الصفاد المعقول لا غير نكون مضوان غد الدستور 2011 لا بعد اول حريه المعلومه خصها كون ديال سير ما قلان خصها كون ديال سنين الحق زدومور زد ما غير في سلال القرارات يعني القرارات يسقسيتنا لا سديتيني القرارات في مرات كذا معايا ليه تنقيط يظنين هو ان القرارات هذه غير مطالبه بالدعم يعني قال من يول القرار بلا من يماه السبب ورديات يني ذوي الحقوق دوريس ذوي الحقوق وراميتين يعني قرارات غير معلله قرارات معلله ما هي الاستعماريه احمد ديالنا كرانتا يدغير وقتا نكونين الدستور 2011 يسول العقليات تسول ولا ختن يودون كوني هم في مكرس نور خلانين سي عبد الله العتوب يعني ليتيني مس مجلس الوصايه ديما ثيان المجلس النخسه واللي مزدغ ربما يمزدغ تورفهم من الدور نوني كمجلس الوصايه دو يدي دغوري لي التواصل غدا مصوادين يراوي ذوي الحقوق ريغا ادنايه المساله قضيه التعيين ديال الاعضاء المجلس الوصايه ولا الاعضاء الصفه ديال الاعضاء المجلس الوصايه هذه القانون تحدد القانون 1919 القرارات ديال مجلس الوصايه قابله للطعن لا درنا القرارات اللي طعن قيتن قدام المحكمه الاداريه المساله هي ديال معلله اولا ان الاستاذ القرار الهيئه النيابيه راه يعقلوا سر الرباط المجلس الوصايه راه نتعرض في المجلس الوصايه غير للطعن انطلاقا من الحيثيات ديال هذا القرار والبحث ديال السلطه وحتى نسكر نكني الابحاث نكني فاس ارض الواقع نظر المشكل ماني كايكا اذا المساله ديال المجلس الوصايه يمكن الا تقصير نسبيا على مستوى ديال اخبار الناس ولا ولكن نمد اللي دار المشاكل مباشره مع مجلس الوصايه غتفهمنت السند لان الانسان ملي غيتطعن ملي غيطعن في القرار ديال النواب غتيسن ما كان مجلس الوصايه الانسان اللي دا حق اللي يزران الحق الناس ولا استفكان النائب إلا تيدي الصيف مجلس الوصايه يخالد يسلم يجرى يعني القضيه ديال السريه نعم القضيه السريه غير موجوده لان القرار غادي يتفا اريتيري غير مجلس الوصايه لي زارشيف الداخليه عرفتوش العماله حتى كان مدن المعني بالامر المباشر عرف لا يطالع يزرت عرفت نصيف ديال السلطه كتبدا تنفذ غير المشتكي والشاكي غير ناسند
الناس نهار القرار المجلس الوصاية يعني وريس يرسولي عجباتي راه يفتو يطعن كيت امام المحكمه الاداريه. نعم هذا ولد كاينين وحنا فاطمه عندنا الا ديال وضغار الانترنت المجلس الوصايه الا الظاهر سيخفنس دغيا نكور السين هذا قراخ ورد تفهم خما دور السين اما الظاهر اللي يتيني قرارات مجلس الوصايه قرارات سريه هذه لا يتو يارو الظاهر نتنايا. نعم غاس ذات المغاربه كنعيط تلاقي كي خفو بريد ان تليفون تنبجيو ايضا تلاقي ولما تناقشوا الغول زي ثمنات النيث ولي زي ثمنات الريشه ولما تناقشوا مرحبا يسم. السلام عليكم فاطمه يا رتاكم تشكر خيط البلاطو كل ناي حاضر ندينا ري خدم ادم ينغي فيها تموكريس غرخ يمقرن غرخ يا العقار 24,000 قطار يتمازيرت النخ ولكن للاسف تهجم المحكمه مده 24 عام سفله ولحد الان ورنوا فيها وجود النتيجه. كنا تضر الجدود نخ تضر الوالدين نخ تضر راود نكوني اللي موت الوالدين نخور ورستفد الحقات نكوني نرى كان نرى المسؤولين اتني جزر بالخير. نعم ولما تناقشوا حتى داخل نسوال لا نسوال خف ميدن شيان زق ميدن غير سن المشكله اراضي الجموع نشكر كل مزدا ندي غران رانا ذا مول البرنامج الوقت البرنامج وغات سماح نرزم تليفوني كل مزدا كل اين خف نسوال لسا هاتي زديس كل مغربين ديما زيغ نسومتا اغي صغادن البرنامج نسوال خف المشكل اراضي الجموع ولما تناقشوا يعني هات الاجوبه نكا اريد غاس غيفول كنيوني بار كل ميدن غير المشاكل اللي زدين اراضي الجموع. السي عبد الله العتوب يعني المغرب اسكوسا 2013 يا المغرب امينو يا المغرب وجديد النيسو اللي تعتمد خفيا القانون 1919 يسوغاتو علو ضياد مس يعني وغيتشرفوا من المغرب نيو كمان دغيك شيان زي المسارات الديمقراطيه هاد الحضان حقوق الانسان. قالت الحال التطورات اللي يجرى المغرب مهمه كانت اولا اظهرت جمعيات الى المجتمع المدني انا سواء كان سواء غير على المستوى الاراضي الجماعيه لا تنسيقيات من ذوي الحقوق الا الاهتمام المتزايد حول الاراضي الجماعيه. يا من العدد الاسئله البرلمانيه اللي فين توصل تعجبت الا تعبئه ديال وسائل الاعلام مكتوبه والمسموعه والمرئيه. لا المساله ديال مسيرات السياق الوطني النساء والقملي في الدستور الجديد اللي جوش كان حتى في الجهويه الموسعه. هاد التطورات اتلزم انظر القانونات يعني اتنظر سيت السرعه ان شاء الله الرحمن الرحيم. وزاره الداخليه تلتزم ان راه نسكر المقارنه راه كيتنظر ما يهمنا غاني سين متى التاريخ كيدادي تقريبا كيدادي عن قريب ان شاء الله الرحمن والرياض التزم سكران التاريخ لانه ودنكا دار يعني اتي لي مناظره وطنيه لقاءات جهويه لان الا التفكير ماني كيلقى ان خصها ان توصل سي العداد الاراء ديال العداد الافكار الساحه حول الاراضي الجماعيه نظر قيت ما ينفع عند ما يضر يكاد نزريس القدام الا اجتماعات على الصعيد الاقاليم على اكثر المناظره الوطنيه عاده تيريات المناظره الوطنيه. السي فريد وشطين يعني الوزاره السياسه نجاش تصغيميا والمقارنه دايره يعني انا مور ان نسيو الكل يعني ان نستغل الاراء الاحزاب السياسيه المجتمع المدني دوان يسعود وذا كان الحل كان وضع غرسه في الرؤيه ان مخلص ثواشان الجموع ممتنخ كي بعد تيقولوا ميرا وخثار نامور في مزيره الجماعه تسوس 1995 يفخ الشيان توصياتنا نثني قاعد نيانت الادله دليل النائب دليل القراءات واني غرض غايد ورضيت طباق لاتيني خمس دغيا مشران فوق كتمو كريستاد خصها خنطبق غاس نقراني الدليل وردان حتى نكون شاد الحاجه مجلس الوصايات هي الدليل واني الدليل نات السوف غنتاسي خفنس اتيني ورضيت طباق ادلي تشا يمدن النواب حماض نبضاني مزيره الجماعه ثياس نيوتن الشروط زي الشروط خصها ديالي اني 30 70 وسكواس غير دغيا سولم مدن غور قرض غي وير 70 وسكواس دغيا في عند دوسين سن دغيا في عند دوسين سن حماد تو قبل تو شانسن
الشهاده عدليه حماديين النواب الجماعه السلاليه نيجن 70 وسكواس نيجن 70 وسكواس دغيني خامي لوقت نيك مساوارخ لم يتني دليل النائب خصاو النوري قران وريت كان النائب حماد ياسين ما خف ذا الثانيه والنا ذا الثانيان وريد خصها خاصه ياسين هذه قرات اعراف خاصها ديالي اغورسيليون النيفو يا خاطر لحقاش العقود العقود هذه نوريو هين يونات نيفرون كلنا ترغاس هذه ياسين هذه قرا هيارو شوي ها الشرطه دوري اللي ها يسور غرضي ورضي تطبق لم غور كوني الجامعه نخدم سوارخ الجامعه السلاليه نيت نعمان عندنا مكراس او غير النواب عاد نيت المشرعين عاد لا تشرع نوانسا المشرعين هذا من يخلي تداير الدوريه الوزير الداخليه احمد تيور خف تحديد المعايير ذوي الحقوق يعني ما كتكان باب امور ما ورثي تكان ياتي تنشروط ورثني ربي لا العبد هذا مينيخ هذا واد الا يتسنى يعني السلطه المحليه الحلول السي فردوشتي الدوره غيقيم بزاف قبل الوقت خاص هذا من قاس يتنقاض خص الموظف وريتاوي اما مثل الموظف يزمز ديالنا يعطرس واش التوريه زي تخبيل لا متينين لا ونور ذي خدم في اللاحث وريني يا ويامور مقر الظهير وذي تيني رخف امر ورخف في اللاحث ولا بيتيني وناقص دين ذي ذا من تقبيل السنه سي واش بين القانون 1917 الى ديك الشيان 19 الى ديك الشيان زي المشاكل يعني الحلول ناتو علوم كني وناسي وشطي الحلول الحلام زوارو هو النواب التختار مدن النقرانين السنين ما في التنيان مثلا التنيان ثانيا تحديد الاملاك الجامعات السلاليه اللي خلا ورخ المشكل تحديد الاداري لا انت فايش نكور ورقيمين كوانسا سلا تموتوين لتي حد كون وانسا دو تقبيل رياضي تكس مجلس الوصايه باش انت داغي من خيط توصان وخص هذه قيمه المهمات هذه دو هذه ياك سوال الناس والني لا لافوت اعتبر مغربري غير مجلس الوصايه بالحاجه النقواني ثم زياره الجماعه لا 200 وايثيا مشي لا الفلوس هدوت مجلس الوصايه ثوهان تين سايثيا مشي لا شال الكراءات غير سيسنياتين سايثيا والنيت ديتي دعو ثاني راه قبيل رياضي لا 200 لا لتاسيا فوسس لا 200 كوريا هو الجماعه الدنيا مزاد المحامي خاصو كثان الله يرحم الوالدين هو احمد تيذبع ذا غاس احمد تبعث في زياره الجماعه لم يتخصل اذن بالترافع اذا بالطرف زي الوزير سيخفز خدام اذا بالطرف حمد دافع في مزير نكوني يوقع المشكل النظام اسكواز كل لا نتراجع نتعاين ان تكونوا اذا بالطرف او راه يدي هذه زي الوسبوس سي عبد الله العتوب راه غيقيمش الوقت عندنا يعني الكوراجا هذه تسغيم والمقار انا مور يعني متى الحلول ميتيني مكنيونات غير سنتاوض نكني الحلول اللي نتناي لا ندير غير الحلول الاداره ولكن نحتاج نكنيس الرأي الآراء يعني كني المقترحات لاقاش تسنم كنيوني المشكل ويا الوياض لأن الأراضي الجماعية هتوركينيات وركيني يونيفورم زعما زود الحوز زود الأطلس زود السوس زود الشمال زود الشرق يعني خصوصيات حتى من منطقة لمنطقة وكنسنس لقيت خصوصيات واش الأراضي تنساوى الأراضي الفلاحية نغدي الغابة نغدي تنساوى الأراضي الرعوية الأراضي الحضرية إلا هي الاختلاف تباين كبير إلا المسألة الحلول نكني قضية ديال واش تمليك واش اعتماد على الوصاية أكثر أن سماقل أن الدولة تكلف وتسينغكي أن سكر الشراكة ذوي الحقوق كل الحلول هذا لي سيناريو كيدا من غير الاستثمارات تكسواتي نكي مسألة ديال مني نكني الهاجس نكني على مستوى الوصاية والوزارة الداخلية هو خاص حقوق الجماعة السلالية أفلاس نتنحافظ خص الجماعه السلاليه ذوي الحقوق نمي الوضعيه ولكن وساكودي تغزيف المشكل يعني تعدوا العدد ذوي الحقوق يعني وساكودي تدوا المشكل تغزيف تعدوا ذوي الحقوق لكن لي ساعات راه فوق المشكل فعلا ما حد نكني نتعطل ما حد ذوي الحقوق تيقود ذوي الحقوق الا ينضغط قوت عدد ذوي الحقوق يقود تقسيمات توزيعات قوت تراميات قوت لان الاكل يلقى الحال الأهمية وكالة تخفف حتى يعني نكني مثلا لا نغيدي خصها نسمق المصلحة الجماعة السلالية الحلول اللي راه ديالك ضرورية أن نراعي المصلحة الجماعة السلالية في انتظار إلى المشكل الشواهد الإدارية هي دغيا كمل هذه المسألة إلا القضية ديال المصلحة الوطنية القرار ولا الحلول ولا اللي راه ديفا خصها ياخذ بعين الاعتبار المصلحة الجماعة السلالية المصلحة الوطنية
المساله ديال خصها تنمي الجماعه السلاليه عن طريق الشراكه ولا عن طريق جمعيات تعاونيات، افكار بالحلول، ولكن خصها هي ولي هي الاتفاق مدنا دايرين اختار الحل اللي تنرضان، لان قضيه الاراضي الجماعيه هتولى تنفكس المزايدات ولا تناول المشاكل لا جميع المشكل الاراضي السلاليه السي العتوب. نعم. كودي تغزيف وسا اللي تستغل الانتخابات مثلا، هذه هي توريق النوريين الصالح هذه الديمقراطيه كما زيرتنا اكزاكت تماما. غير الناس الا ما تنستغلناش هكا الا ما هكا نكني على مستوى الوصايه. الهدف لنا شنو هو؟ خاص الجماعه السلاليه تستافد غواكال الناس، لان الحق نسين وين نسي، لان الداخليه وزاره الداخليه هاتي اللي دارت غير تدبير مفوض. القانون واضح اريتيني تدبير المفوض تقومسس، اما الملك خاصين وريق وين الدوله الاراضي الجماعيه وين الجموع الجماعه السلاليه هاتي شخصيه معنويه خاضعه القانون الخاص. السي العتوب نيكتينيري يعني الشواهد الاداريه ما خلقوا غتموا شي ذوي الحقوق. قضيه الشواهد الاداريه هاتي ورات نسكن السلطه ولي يمكن تفك غير الشهاده الاداريه صعيب، لان خرق لان لجنه انت زي تكلفن تسمق الاراضيات مثلا يقدر يتحفظ خصها دار مثليه اللجنه هي شهاده اداريه ما قيسيتي لي غير الجنان، قيسيتي الناس المحافظه، قيسيتي املاك الدوله، قيسيتي الاحباس، قيسيتي هي العداد اللي سميتو ما يمكن اي نكريان واحد مرسنا السلطه ولا كرايضني يفك الشهاده، لان من يتسكن الشهاده مساله تحفيظ. راه كيتيني شي وين الجموع شي وين الدوله يعني شي وين خاص الشهادات غير تستخدم الاوامر يعني بغيتي نديري السي فريد وشطين اول نكني نديري سوسيتين عافاك خداميني خمس وجان مزورة يون موال لامتينين ونيلانيمي إلى ثمازيرت نكون هذه نحل نتغيو نحل نتشتيا نحل نتروي في فغين شاورا خذيوري أرتيني خمس مجد في ميزان ناخذ جارني لا غورس نونا من تيني ثيفسا تا ديمقراطية هذه نغين كوني داور خذي ثيفسا ثمازيرت الجماعة ربيع الأراضي الجماعية. ثاني ميرتنك السي فريد وشطين هي نزيت مسمونين مرات الحجب. ثاني ميرت السي عبد الله العتوب أنا بدادا المديرية الشؤون القروية الوزارة السياسة انجاجة. ثاني ميرتنك فوح طورنك ثاني ميرت نون أيت ما ديسما أخف أصفرنون إيويراو نغواس دابرين تنامورت نسخوصا كانسي وخسمو خريست وشال الجموع هكات ما زرتنا كتشاينز جيمز داغ رانا دامونا كيزنا أقل برنامج وقت البرنامج وغات ساعة هذا البرنامج وغات نورزوم تليفون إيمز داغ غار تمراضين نغدا شاين التليفون يدغل وقت نغورتي هذا سمح لو تنتيني ما نسولا نعايد أغل الموضوع هذا الوزارة السياسة جاج دينا بدات نيضن قيمة قلمان ربي الهنانس.